السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد. في فيديو النهاردة هعمل معاكم وصفة من أحب الوصفات لقلبي واللي بحب أعملها دايما. طريقتها لذيذة وشهية، ومن ساعة ما بقيت أعملها بالطريقة ديت وأنا بطلت أي طريقة تانية ليها. أول حاجة عندي هنا نص كيلو من الكبدة. أنا مستخدمة النهاردة كبدة دجاج، ممكن تستخدمي أي نوع كبدة بتحبيها. هحط عليها ربع كوباية من الحليب. الحليب ما يكونش سخن، يكون بارد أو عادي بدرجة حرارة الغرفة. هغطيها واسيبها منقوعة في الحليب لمدة ساعة. في الوقت دوت هقطع الفلفل بتاعي اللي هستخدمه في الكبدة النهاردة. انا استخدمت 4 قرون من الفلفل الاخضر. ممكن تستخدمي فلفل الوان، او لو بتحبي اي فلفل حراق او نوع تاني ممكن تستخدميه. دلوقتي بقى الكبدة بتاعتي بعد ما قعدت في الحليب حوالي ساعة، هشيل بقى من عليها كده الاسترتش، وهبدأ انفضها كده كويس من الحليب. مش لازم تصفيها او حاجة، بس مجرد ان احنا نتخلص بس من الحليب الزيادة فيها، وهتلاقي كل الزفرة بتاعت الكبدة نزلت في اللبن دوت وبقت تحفة. هقطعها، انا حابة ان انا اقطعها مكعبات صغيرة او شرايح بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. طبعا حجم التقطيع ممكن تعمليها بحجمها زي ما هي او تقطعيها بالشكل اللي انت عايزاه. دلوقتي بقى في مقلاية على نار عالية هحط حوالي معلقتين كبار من الزيت، وهنزل عليهم بالكبدة بتاعتي. مهم في المرحلة ديت ان انا ما احطش الكبدة غير والزيت سخن جدا، علشان ينزل يعمل الصوت اللي انتوا سمعتوه دوت، وفي نفس الوقت الكبدة بسرعة تشمع من تحت كده وتاخد اللون اللي انتوا شايفينه. بعد ما اخدت لون هبدأ اقلبها من كل الجهات بحيث ان هي تتحمر من كل الجهات، واحط عليها فص واحد من الثوم. وكمان بقى احط التوابل بتاعتي. انا هحط نص معلقة صغيرة من الكمون، واحط رشة من الفلفل الاسود وملح، ودوقي احلى طعم الاحلى كبدة. هقلبهم. في المرحلة ديت ممكن تهدي النار او تخليها على نار متوسطة لو خايفة انها تتحرق منك. نحط دلوقتي بقى الفلفل الاخضر تقلبتين، ويا سلام بقى عندنا احلى كبدة. طعمها لذيذ جدا، جربيها بطريقتي وان شاء الله هتعجبك وهتبطلي اي طريقة تانية بتعملي بيها الكبدة. هنعمل بقى مع بعض دلوقتي كمان احلى سلطة طحينة تتقدم مع الكبدة بتاعتنا. انا حطيت حوالي نص كوباية كده من الطحينة الخام، وعليها حوالي ربع الكمية من المية، وهنفضل نقلب. لو احتاجت مية تاني هنخففها لحد ما نوصل للقوام اللي انتوا شايفينه دوت. هحط عليها فص واحد من الثوم، واحط عليها رشة كده من هريسة الشطة، عصير نص ليمونة، ونص معلقة خل. وبالنسبة للتوابل انا مبحبش اكتر توابل على الطحينة، انا بحط بس رشة ملح ورشة فلفل اسود مش اكتر، علشان تديني الطعم الاصلي كده للطحينة، لذيذة جدا جدا. نقلبها كده بقى لحد ما كل المكونات دي تندمج مع بعض. ده القوام المظبوط. نحط بقى الاطباق بتاعتنا. ادي الكبدة والطحينة اللذيذة، وكمان زينتهم هنا بقى. زينت كده طبق الطحينة برشة كده من الجرجير، هو المفروض يبقى بقدونس يعني، بس اعتبروه بقدونس، ما كانش عندي بقدونس بصراحة يومها. وكمان طبق الكبدة بتاعي حطيت عليه كده رشة من الطحينة. كليها بقى كده بعيش او تاكليها جنب مكرونة، او حتى تعمليها سندوتشات كده لذيذة للاولاد. اتمنى لو وصلت للمرحلة ديت من الفيديو تشجعيني بلايك، ولو لسه اول مرة تنوري قناتي ياريت تشتركي معايا فيها وتنوريني كده عشان تشوفي كل الوصفات الجديدة اللي انا بقدمها. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.